دابا تكحلوا شويه. السلام عليكم. كحلوا على la tour Eiffel، راني نشوفها من بعيد. Bon, j'arrive pas à zoomer، فاهمين؟ ال portable تاعي جا شويه عيانه، هاي باش كحلوا شويه. Voilà، ما هذه passage vite fait quoi، يعني في الطريق هي بانت لي تبان كاميرا في وسط الطريق هكا خير، بصح الوطن يفوتو يا الكاميرا في الوسط غايه باش تبان غايه normalement l'image، c'est ça le truc. هذا مع المهم راكم تشوفوا هذا سايد فات ولات normal. هاي باش عجبتكم. السلام عليكم. Voilà، ها كلشي مزوقه. لا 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 لا، بصح كلشي راه خاوي. هاد البيس هذا عندني حكمه، هاي غادي يروح.